السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم سوينا حلقة تختلف عن الحلقة ذيك، لان ذيك خباث وهاي اكو قاموا يحجون علي ليش تخبث ويا الناس لو من هذا الحكي. فهاي هسه التجربة اللي راح نسويها مو خباثه، راح نسوي حزورات للعالم، نسأل كم حزور بس تكون صعبة هاي الحزازير. ها راح نسأل كم حزوره واذا عرفها نعطي كارت اسيا محكوك، مو هاي. ها بنشوف العالم ونرجع لكم. اتبع. اول شيء السلام عليكم. وعليكم السلام. احزرك حزوره، اكو قلعه فوق راسها تاج، مفتاحها حديد، جنودها لو حمر لو ابيض. لك وقت. حزرتكم تدوخ. ما اعرف والله، لا. منا منا. ما اعرف شلون. فكر شوي. ما اعرف والله للاسف. خسران؟ خسران. رمانه. شلون؟ رمانه. قلعه فوق راسها تاج، ايه. مفتاحها الحديد، جنودها مرات حمر ومرات ابيض. صح. تدلل حبيبي، مشكور، اشكرك. خليك. يلا نجيب نغم. السلام عليكم. وعليكم السلام. اليوم عندنا فقرة جديدة، يعني نسوي حزورات العالم. نعم. وإذا ربحت نعطيك كارت آسيا والعشرة. خوش؟ هذا والله أنا مقوي حديقة، قول. اعطيه حزورة. أول شيء السلام عليكم. وعليكم السلام. الحزورة تقول قلعة فوق راسها تاج، مفتاحها حديد، جنودها لو حمر لو ابيض. رقية غير؟ لا. لا عاد رحم الله والديكم كل ما. حبيبي الرمانة. عيوني. حبيبي، تشكرين. الله يسلمك، تدلل العين. بادي؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اليوم عندنا فقرة يعني تختلف عن باقي الفقرات، فقراتنا شلون؟ يعني حزرك حزورة، أي حزورة أنت يعني أكيد سامع بيها. ها وإذا فزت نعطيك كارت آسيا والخمسة، خطك آسيا مو؟ لا أثير. كل أثير. يلا ما يخالف. ها يلا اعطيه حزورة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك؟ هلا حبيبي، خير. كل عام وانت بخير. وانت بخير حبيبي. راح احزرك حزورة، هي قلعة فوق راسها تاج، مفتاحها حديد، جنودها مرات حمر مرات بيض. الرقية؟ لا. شلون من رقية؟ رقية سكين وهاي. لا مو رقية، خطر. لا ما اعرف. ابد؟ اي ما اعرف. اعطينا اول حرف جزء اعرف. هي تنحل بالضبط. هي متكونة. عيدها عيدها بالله. قلعة فوق راسها تاج، مفتاحها حديد، جنودها مرات حمر مرات بيض. الا فكر شمس طاقتنا احنا ليس تسأل؟ مناظرك نزلها شوية. طيب شوية مساعدة. اعطيني مساعدة. تنحل هي بسرعة. غير له زين، غير السؤال، غير السؤال. يلا غير حزورة. هاي مالتك مالي. اخوات اثنين. كل شيء يشوفون بس هذا ما يشوف الثاني، شنو هي؟ خوات اثنين. اكو خوات اثنين كل شيء يشوفون بس هذا ما يشوف الثاني. سهلة كلش. خوات اثنين هي حديد لو شنو لو يعني؟ لا يعني كل شيء يشوف. هي سهلة كلش. اكو شيء موجود دائما تلاحظه بكل العالم. خوات اثنين بس واحدة ما تشوف الا؟ ايه. احنا نشوف الناس بس واحدة ما نشوف الا. الذكي يعني العيون؟ ايه. العيون. فزت ويانا بكارت ابو الاسيا محروق. عندك غير واحدة؟ ايه. يلا. هاي مال. اكو خوات اثنين كل شيء يشوفون بس هذا ما يشوف الثاني. انت لا تغششي. لا ما يعرف ما يعرف. بس شوية كاميرا. محمد الزم. المراية؟ لا. لا لا. محمد الزم. انا اعرفها. ممنوع تغششين. ممنوع ممنوع. شنو خوات اثنين؟ ترى كلش سهل. خوات اثنين كل شيء يشوفون بس واحدة ما يشوف الثانية؟ ايه. ايه. خوات اثنين كل شيء يشوفون بس واحدة ما يشوف الثانية. العيون. ربحت ويانا كارت اسيا ابو الخمسة محكوك. اقطع. ايه طيب. مبروك ربحت ويانا كارت ابو الخمسة محكوك. ورحم الله والديك. محكوك محكوك. ورحم الله والديك. تعال بس بلا زحمة محكوك. نصور بيه عيني. تعال نصور بيه. بس خلنا لا تحكي هسه. حكينا هسه. والله شوفه، لا والله حكينا مسجلين. والله شوفه برا. ولا فاصل. هي سنة رمانة.